السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. في الفيديو ان شاء الله غادي نتعرفوا على انواع ديال لي بويسونس الكتريك. دونك كما كنعرفوا كاين ثلاث انواع ديال البويسونس الكتريك. كاين لا بويسونس اكتيف، لا بويسونس رياكتيف اي لا بويسونس ابارونت. دونك لا بويسونس اكتيف كما كنعرفوا كتساوي اللي كنرمزوا لها بي كتساوي يو في اي كوس في. لا بويسونس اكتيف كتساوي يو في اي كوس في. دونك اش كنقصدوا ب يو؟ يو كنقصدو بها لا طونسيون افيكاس. اي كنقصدو بها لو كورون افيكاس، يعني لا فالور افيكاس ديالو. لا فالور افيكاس يعني اللي كنقول لا طونسيون افيكاس يعني لا فالور افيكاس ديال لا طونسيون هادي سي تين فالور افيكاس. مفهوم؟ وغنشرح لكم باش كنقصدو بفالور افيكاس. هادي بالنسبه لاي لو كورون لا فالور ديال الكورون افيكاس، يعني هاد افيكاس هادي كتعني لا فالور. مفهوم؟ و كوسفي او كوسفي اون جينيرال كما كنقولوا هي الفاكتور دو بويسونس، ولكن حنا نديرو غير في الفي هي الديفازاج اونتر يو اي. دونك في هادي هي الديفازاج ما بين لا طونسيون و الكورون، يعني هي الزاويه ما بين لا طونسيون اي والكورون اي. مفهوم؟ دونك هذا لا بويسونس اكتيف. عقلوا لا غولاسيون. المهم انا غادي نشرح لكم لا بويسونس اكتيف في الريزيستونس في لا بوبين داكشي كامل غنشوفوه دابا. غير اللي بغيتكم تعقلوا عليه ان لا اون جينيرال لا بويسونس اكتيف راه يو في اي كوس في. كاين اللي كيقول لي راه قرينا في الاعدادي راه لا هاد كوس في ما كتكونش، علاش ما كنديروهاش؟ انا غنشرح لكم من بعد علاش بعض المرات ما كتكونش هاد كوس في. مفهوم؟ اللي بغيتكم تعرفوا انا ان بي كتساوي اف اي كوس في. هذه هي لا غولاسيون اون جينيرال ديال لا بويسونس اكتيف. واضح؟ لا طونسيون فوا الكورون فوا كوس في. بعض المرات كتلقاو واحد جدر 3 هنا، غنقول لكم علاش كتلقاو ديك جدر 3 وبعض المرات ما كتلقاوهاش. مفهوم؟ غنشرح كلشي وغنشرح لكم لا ديفينيسيون ديالها بالضبط، علاش كنديروا علاش شنو الفرق بيناتهم ثلاثه. واضح؟ دابا نعرفوا غير لي غولاسيون ديالهم مزيان. بالنسبه لا بويسونس رياكتيف، لا بويسونس رياكتيف هي كي اش كتساوي اف اي سينس في. بطبيعه الحال لينيتي ديال لا بويسونس رياكتيف هي لينيتي يعني الوحده ديالها هي الواط. فهم؟ دبل في واط. واضح؟ دبل في. دابا لا بويسونس رياكتيف كنرمزو لها كي، راه بحال اكتيف غير هنا كنديرو كوس في الاكتيف، في الرياكتيف كنديرو سينيس ديال في. واضح؟ يعني لا بويسونس رياكتيف كتساوي كي كتساوي اف اي سينيس في. اي بطبيعه الحال لا طونسيون، هذه لا طونسيون، اي الكورون، وهاد في هذه وحدها كتعني لو ديفازاج اونتر لا طونسيون اي الكورون، يعني الديفازاج ما بين لا طونسيون اي الكورون. لينيتي ديال هاد لا بويسونس رياكتيف هي فار في ار فار. واضح؟ هي هادي لا غولاسيون اون جينيرال ديال لا بويسونس رياكتيف هي هادي. واضح؟ هي كنرمزو ليها بكي وكتساوي اف اكس سينيس في. لا بويسونس اكتيف كنرمزو لها بي هي اف اي كوس في. لا بويسونس ابارونت ما فيها لا كوس لا سينيس، هي اف اي هي لا طونسيون فوا الكورون. لا بويسونس ابارونت هي لا طونسيون فوا لو كورون. واضح؟ او نقدروا عاوتاني عندها ان نوتخ غولاسيون اللي هي الا نقدروا نستنتجوا من هذه. واضح؟ نقدروا نستنتجوا من هذه. الا خرجت مثال هنا اف اي وخرجت هنا اف اي وعوضتها في هاد اف اي هذه غادي نقدر نلقى غولاسيون اللي غنلقى هي هذه، هي جذر مربع بي أس 2 زائد كي أس 2. واضح؟ عقلوا ان لا بويسونس ابارونت عندها دو غولاسيون. غولاسيون الاولى هي اف اي، او كنقدر نحسبها عاوتاني الا عندي لا بويسونس اكتيف ولا بويسونس رياكتيف نقدر ندير راسين كاري ديال بي او كاري، يعني لا بويسونس اكتيف او كاري بلس لا بويسونس رياكتيف او كاري. مفهوم؟ هذه لا بويسونس ابارونت. مزيان.
دابا هادي هي الغولاسيون اون جينيرال ديال لا بويسونس ابارونت. عقلوا الثلاثه راه مهمين بزاف، لا بويسونس اكتيف، لا بويسونس رياكتيف، لا بويسونس ابارونت. هادو غولاسيون ديالهم اون جينيرال، هادي اللي تحفظ، ما تحفظش شي غولاسيون ثانيه. دونك علاش بارفو كنلقاو ما كايناش كوس فيه، هنا بعض المرات كنلقاو متغيرين، مفهوم؟ هاد كوس هاد كي رياكتيف بعض المرات كنلقاوها بحال هكا، كي بي فوا طونجونت في، حتى هي راه نفسها بي فوا طونجونت في، راك اف اي كوس اي في اي سينيس في، او بي فوا طونجونت في راه نفسها. الا جديت انا هاد خرجت هنايا هادي، خرجت هاد اف اي اللي هي بي على كوس في عوضتها في هادي، غتخرج لي نفسها، غتخرج لي هي بي على كوس في مضروب سينيس، والسينيس على كوس عطيني طونجونت لي هادي، وتبقى لي بي هادي، مفهوم؟ غولاسيون هادي غتعوض هادي. دونك دابا فين كيتغيروا هاد البي وهاد كي وهاد اس لي بويسونس ثلاثه، على حسب انا فاش خدام، واش عندي ريزيستونس مقاومه، واش عندي بوبين واشعه، ولا عندي كوندوساتور مكثف. على حسب دابا كتغير لا بويسونس. دابا حنا نفترضوا دابا عندي واحد ديبول، واحد ثنائي القطب فيه ريزيستونس، بغيت نعرف انا لا بويسونس ديال ريزيستونس شحال كتساوي، لا بويسونس اكتيف ديال ريزيستونس، لا بويسونس رياكتيف ديال لا بويسونس ديال ريزيستونس، اي لا بويسونس ابارونت ديال ريزيستونس. دونك سوبوزون عندنا هنايا ان ريزيستونس، دونك هنا لي بويسونس اون ريزيستونس، هنا سوبوزون انا عندنا ان ريزيستونس، هنايا عندنا ان ريزيستونس ار. مزيان، انا دابا بغيت نعرف لا بويسونس اكتيف شحال كتساوي في الريزيستونس. لا بويسونس اكتيف واش يمكن يحسب لنا لا بويسونس اكتيف في الريزيستونس، هذه لا بويسونس اكتيف اون جينيرال. بغيت نشينيش انا لا بويسونس اكتيف في الريزيستونس شحال كتساوي، سهله، خصني نكون عارف ديفازاج، لو ديفازاج اونتر لا طونسيون اي لو كورون. بالنسبه لو ديفازاج اونتر لا طونسيون اي لو كورون ديال الريزيستونس حفظوه باين صفر. لو ديفازاج entre la tension et le courant en résistance, la deux résistances est égale 0. مفهوم؟ يعني في كتساوي 0 انا نسمو حنا في ديال ار، يعني ديفازاج ديال ريزيستونس كيساوي 0. مفهوم؟ دونك نمشي نحسب بي انايا، بي في الريزيستونس شحال كتساوي اون جينيرال، قلنا شحال كتساوي، هي اي في اي كوس في، غنجي هي هادي نقول هنا اي في اي كوس في، اللي جيت نحسب هي اي في اي كوس ديال صفر. كنا كنعرفوا ان كوس ديال صفر كيساوي واحد، يعني غتولي هي اي في اي نضرب في واحد، و اي في اي واحد هي تبقى واحد، يعني بي كتساوي اي في اي. هادشي علاش في الاعدادي حنا قرينا بي كتساوي اي في اي، علاش؟ لاننا كنخدموا بي، كنا كنعرفوا غير بي كتساوي في علاش؟ لاننا كنا كنخدموا غير بالريزيستونس، هنا ما كناش عارفين شنو هو شيعه ولا شنو هي المكثف، فوق كنا عارفين غير المقاومه. هادشي كنا كنعرفوا غير لا بويسونس كتساوي في اي، ما كنا كنعرفوا كاع شنو واش اكتيف ولا رياكتيف. مفهوم؟ مزيان. دابا جينا نحسبوا ديال الرياكتيف ديال الريزيستونس. مفهوم؟ دابا الا عندي ريسيبتور، باش تفهموا كيفاش كنقصدوا الريزيستونس، واحد الريسيبتور ديالي ريزيستونس، عندي ريسيبتور ديالي، ريسيبتور جايه واحد لا طونسيون، هاك لا طونسيون ديالو في بويسونس شحال كيكونسوم هو لا بويسونس ديالو اكتيف، هي هاد كنشد نيشان لا طونسيون في الكورون كنحسب. رياكتيف هي اللي غندير اي في اي سينس في، اللي هي اي في اي سينس صفر، وكنا كنعرفوا ان السينس صفر كيساوي صفر. دونك هي اي في اي فوا صفر اللي هي صفر فار. دونك هنا لا ريزيستونس ما كتكونسوميش لا بويسونس رياكتيف، الا عندي ريسيبتور فيه لا بويسونس رياكتيف لا ريزيستونس ما كتكونسوميهاش. مفهوم؟ دونك عقلوا ان لا ريزيستونس ما كتكونسوميش لا بويسونس رياكتيف، كتكونسومي غير لا بويسونس اكتيف. يعني انا عندي واحد ريسيبتور اللي هو مثلا رادياتور، واضح؟ ولا دي لومب مصابيح، راه هذوك المصابيح اللي عندي ولا هذوك اللي رادياتور اللي عندي سون دي ريزيستونس، راه كيكونسوميو جوست لا بويسونس اكتيف، لا بويسونس رياكتيف راه ما كيكونسوموهاش. مفهوم؟ دونك نكونتيني. دونك هنا بقات لينا لا بويسونس ابارونت اللي هي اس كتساوي اف اي، هذه ما فيهاش يعني نيشان، واضح؟ وعاود ثاني بالنسبه لهاد الغولاسيون ما كاينش هنا اف باش نعوض، او
كتساوي شنو اخر؟ كتساوي هي راسين كاري، هي اس كتساوي راسين كاري ديال بي اس 2 زائد كيو سي 2 اللي هي كتساوي راسين كاري هي ديال بي اس 2 زائد كي شحال كتساوي صفر صفر اس 2. دونك اللي غتساوي غتمشي صفر اس 2 بقات راسين بي اس 2. كنعرفوا ان الا كان بي الا كان اس 2 داخل الجذر كتكون لا فالور ابسوليو ديالها قيمه مطلقه. مفهوم؟ القيمه المطلقه بي راه موجب وشحال كتساوي بي في اف اي، يعني هي هادي اللي هي هادي نفسها. واضح؟ دونك هادي دونك اللي بغيتكم تعرفوا انا ان في لا ريزيستونس بي كتساوي اف اي، كي كتساوي صفر، و اس لا بويسونس ابارونت كتساوي اف واي. مفهوم؟ عقلوا هاد ثلاثه. الا كانت عندي واحد ريسيبتور عباره عن ريزيستونس، دابا الا عندي ريسيبتور عباره عن بوبين وشعاع، عندي ريسيبتور ديالي مثلا هذا ريسيبتور في بوبينه في واحد لا بوبين، يعني دي ماشين مثال موطور راه في دي سوسون دي بوبين. واضح؟ دابا عندنا حنا هنا بوبينه، مفهوم؟ بوبين هنا بارفاي، بوبين يعني ما فيهاش ريزيستونس داخليه، ما فيهاش ان ريزيستونس انتيريور. واضح؟ حيت كاين دي بوبين اللي فيهم دي ريزيستونس ديالهم هنا نعتبروا ان لا ريزيستونس انتيريور تيكالا زيرو، يعني ما عندهاش ريزيستونس. واضح؟ مزيان. يلا نحسبوا ديال البوبين بالنسبه شنو كما قلنا هنا. كيفاش عرفنا حنا هنايا كيفاش بدينا نحسبوا؟ اول حاجه عرفنا الديفازاج، قلنا الديفازاج ديال ريزيستونس كيساوي صفر. دابا نشوفوا الديفازاج ديال البوبين. لو ديفازاج entre U et I de bobine est égal اللي هو في كيساوي بلس بي سور دو، بلس بي سور دو كيساوي بي على 2. عقلوا عليه ديفازاج ديال لا بوبين كيساوي بي على 2. واضح؟ غنشرح لكم فيديو اخر علاش كندير بي على 2. المهم عقلوا ليها نتوما الديفازاج ديال لا بوبين كيساوي بي على 2. مزيان. اللي هي بي على 2 اللي زائد 90 درجه 90. مزيان. يلا نجيو نحسبوا بي شحال الغولاسيون اون جينيرال ديالها هي اي فوا اي فوا كوس في اللي كتساوي هي اي فوا اي فوا كوسينس بي على جوج. مزيان. شحال كيساوي كوسينس بي على جوج؟ اللي حسبنا غتخرج ليا صفر. كوسينس بي على جوج كتساوي صفر. دونك هنا اي في اي فوا صفر دونك كتساوي صفر. دونك شنو استنتجنا هنا؟ ان لا بوبين ما كتكونسوميش لا بويسونس اكتيف. لا بوبين بارفا يعني ما فيهاش ريزونس ديالها الداخليه، ما كتكونسوميش لا بويسونس اكتيف. مزيان. نشوفوا دابا الرياكتيف. كي اش كتساوي؟ هي اي فوا سينيس في اللي هي اي فوا سينيس ديال بي على جوج. شحال هو سينيس ديال بي على جوج؟ هو واحد. عقلوا ليه بي سينيس بي على جوج واحد، يعني غتولي هي اي فوا واحد اللي هي فوا اي، يعني لا بويسونس رياكتيف. يعني لا بوبين كتكونسومي غير لا بويسونس رياكتيف. يعني لا بوبين العكس ديال سمو العكس ديال ريزيستونس. لا بوبين كتكونسومي لا بويسونس غير رياكتيف وحدها وما كتكونسوميش الاكتيف. كي لا يقول لي ويعني لا يعني الموتور هنا فيه لا بوبين ما كيكونسوميش الاكتيف. راه قلت لكم هذه هنا كنهضروا على بوبين بارفاي. مفهوم؟ يعني هنا واحد لا بوبين اللي هي ما فيهاش ريزيستونس. هذوك ديال لي موتور اسانكرون مثلا ولا موتور سانكرون راه هذوك في دي بوبين ولكن عندهم ريزيستونس انتيريور ديالهم. يعني البوبينه كتكونسومي لا بويسونس اكتيف وهذاك لا ريزيستونس انتيريور ديالها كتكونسومي لا بويسونس رياكتيف اكتيف. مفهوم؟ العكس. واضح؟ دونك بقات لي لا بويسونس ابارونت ما كتبدلش، كتبقى هي اي فوا اي ولا اس كتساوي هي راسين كاري ديال بي اس 2 كيبان لكم هادشي زائد كيو سي 2 اللي هي راسين كاري ديال هنا عندي بي اس 2 صفر غتمشي صفر اس 2 زائد كيو سي 2. هنا كيو سي 2 راسين كاري ديال كيو سي 2 راسين كاري ديال كيو سي 2 كتساوي هي لا فالور ابسوليو ديال كي اللي هي كتساوي كي اللي كتساوي اف هي هادي اللي هي هادي. دونك هي هادي. دونك بغيتكم تحفظوا عاوتاني هاد ثلاثه. لا في لا بوبين بارفيت بي كتساوي زيرو
كي كتساوي اف اي، و اس ديما هي اصلا اس راه هي الطوطال ديالهم، فهم اس ديما اس راه هي الطوطال، واضح. اس راه هي الطوطال ديالهم بجوج. مثال انا كنت كنكونسومي لا بويسونس اكتيف و كنكونسومي لا بويسونس رياكتيف، صافو دير انني كنكونسومي لي دو، يعني راه كنكونسومي لا بويسونس ابارونت سكريت كتسمى، مفهوم مشتركه. دابا في الكوندنساتور يعني عندي واحد ريسيبتور كوندنساتور، سي اول حاجه خصني نعرف لو ديفازاج. لو ديفازاج entre I deux condensateurs est égal ناقص بلا جوج في كتساوي ناقص بلا جوج. يعني ديفازاج بين طونسيون كورون كيساوي ناقص بلا جوج، واضح. دونك اش كيعني ان بي كتساوي اي في اي سينيس كوس. فون دابا بغيت نحسب لا بويسونس اكتيف عادي بحال ما درنا، نجي نحسبها كوس في شحال كتساوي كوس ديال ناقص بلا جوج، يعني غندير اي في اي كوسينيس ديال ناقص بلا جوج. كوسينيس ديال ناقص بلا جوج كتساوي صفر حتى هي، كتساوي صفر، يعني لا بويسونس اكتيف في لو كوندنساتور كتساوي زيرو واط. يعني لو كوندنساتور il ne consomme jamais la puissance active. بالنسبة لا بويسونس رياكتيف اللي هي كيش كتساوي هي اي في اي سينيس في، اللي هي اي في اي سينيس موان بي سور دو، اللي هي كتساوي اي في اي و سينيس ناقص بي على جوج هي كتساوي ناقص واحد، يعني مضروبة في ناقص واحد اللي غتساوي ناقص اي فوا اي. كي هاكاك لاحظوا معايا هنايا كي كتساوي ناقص بي اي فوا اي، اش كتعني انني هنا خرج ليا نيجاتيف. خصكم تعرفوا واحد الحاجه مهمه تعرفوا هذه، الا كانت يعني لا بويسونس كو سا سوا اكتيف ولا رياكتيف بوزيتيف، هذا كيعني انها ريسيبتور، واضح. ريسيبتور يعني شنو ريسيبتور؟ يعني انا كناخذ بحال دابا هنا اللي كتكونسومي، يعني كتكونسومي لا بويسونس اكتيف رياكتيف هنا، واضح. بالنسبه لهذه كتكونسومي لا بويسونس اكتيف، انا ما كتكونسوميش رياكتيف. بالنسبه لهذه كاع ما كتكونسوميش، هذه كتعتبر ملي كتكون عندي لا بويسونس نيجاتيف، كتعني انها جينيراتور، يعني هي كتعطي مفهوم. يعني دابا انا الا كنت محتاج لا بويسونس رياكتيف، انا هي اللي غتعطيني، انا غناخذ من عندها. هادشي علاش كتلقاو ملي غندير واحد الفيديو ان شاء الله ديال كوسفي غتلقاو فلاشي، غتلقاوني قلت لكم ان كنديرو كوندنساتور. علاش كنديرو كوندنساتور؟ باش نكومبونسي لا بويسونس رياكتيف اللي كنشد انا عند الديستريبيوتور. دونك اللي بغيتكم تعرفوا انا ما تعمقوش ان هذه راه جينيراتور، يعني اذا كانت لا بويسونس ديالي بوزيتيف راه ريسيبتور هي كتاخذ، الا كانت لا بويسونس ديالي نيجاتيف راه جينيراتور هي كتعطي. بالنسبه لاس كتساوي اي فوا اي، واضح. بالنسبه لاس كتساوي هي اي فوا يعني الاس راها كتساوي اي فوا اي، واضح. هذه ما كتغيرش. وهنا عاوتاني غندير كي اس كتساوي جذر مربع بي اس 2 زائد كي اس 2 اللي هي جذر مربع صفر اس 2 زائد كي اس 2 اللي هي جذر لا فالور ابسولو ديال كي اللي هي تخرج لي اي فوا اي. ما غاديش ندير ناقص هنا. علاش ما غاديش ندير ناقص؟ لان قلنا لا فالور ابسولو القيمه المطلقه خصها تكون موجبه، واضح. خصها تكون موجبه مزيان. اذا دابا عرفنا لا بويسونس اكتيف رياكتيف ابارونت هما هادو. دونك في ريزيستونس شحال كيساوي؟ دونك دابا نشوفو تريونغل دو بويسونس. تريونغل دو بويسونس يعني كاين واحد تريونغل، واحد المثلث كيجمعهم ثلاثه اللي هو هذا. كنديرو بحال هكا. هنا كندير رياكتيف، هنا كندير اكتيف، وهنا كندير لا سوم ديالهم، واضح. يعني اكتيف رياكتيف. هنا الا عقلتوا هنا مثلث قائم بالزاويه، الا عقلتوا على مبرهنات فيثاغورس
كيقول لك ان الوتر أس 2 كيساوي هذا أس 2 زائد هذا أس 2. يعني اس أس 2 كتساوي بي أس 2 زائد كيو أس 2. إلا حيدت هادو أس 2 غندير الجذر هنا، يعني اس كتساوي جذر مربع بي أس 2 زائد كيو أس 2، وهي اللي ديجا قلت لكم انا. واضح؟ إلا جيت هنا عاوتاني لا خديت هاد الزاوية هادي، اعتبر دابا هاد الزاوية هي في بدا، هذا هو الديفازاج، هاد الزاوية هي في. دونك دابا كوس في هنا لا خدينا، لا بغينا نحسبو هنا كوس في، شحال غتخرج لي هنا كوس في؟ يلا ناخدو كوس في هنايا باش نتاكدوا واش الشي ديالنا فغي ولا لا. الكوس كتعني كوس، الكوس هو الضلع المحاذي على الوتر. دابا شكون الضلع المحاذي ديال هادي اللي حداها؟ هو بي، والوتر شكون هو اس. واضح؟ يعني هذه هي كوس في. نجي نعوض، اش كتساوي هاد بي هادي؟ لا شنو هي كتساوي؟ نعوض انا غير اس. الا بغيت نحسب انا بي، اش كتحسب؟ نحسب انا بي شنو هي؟ اس فوا كوس في، يعني بي هي اس فوا كوس في. وشحال قلنا حنا اس هي اف اي، يعني اف اي كوس في، وهي بي ديالنا اللي كنا قلنا. واضح؟ هي بي اللي كنا شرنا ليها، مفهوم؟ دونك جبدنا الكوس. الا بغيت نجبد السينيس سهله، السينيس هي الضلع المقابل، سينيس في كتساوي الضلع المقابل اللي هو كي على اس، الضلع المقابل هاد الزاويه هو كي على اس الوتر. الا بغيت طونجونت ديال في هو قلنا هو المقابل على المحاذي اللي هو كي على بي، مفهوم؟ هو المقابل على المحاذي، يعني كي كتساوي كما قلت لكم انا اللي خرجنا دابا هنا كي اش كتساوي هي بي فوا طونجونت في. راه ديجا كنت قلت لكم انا راه كتساوي بي فوا طونجونت في نفسها. واضح؟ دونك دابا عرفنا انواع ديال البويسونس بثلاثه، وعرفنا كل بحال دابا الريزيستونس عرفنا شحال كتساوي البويسونس ديالهم، البوبين لي بويسونس ديالهم، الكوندونساتور لي بويسونس ديالهم. مزيان، مازال غادي نزيدو نتعمقوا في هادشي ان شاء الله. وعرفنا التريونغل دو بويسونس. دابا غنعرفوا تيب دو ديبول. دونك هنا كاين ثلاثه انواع ديال ديبول، كاين ديبول ريزيستيف، كاين ديبول اندكتيف، وكاين ديبول كاباسيتيف. هادو اللي شفنانين ديجا دابا. كيقول لك بالنسبه للديبول كنعرفوا شنو هو الديبول بالعربي، هو ثنائي القطب. يعني مثلا ريزيستونس راه ديبول، كوندونساتور راه ديبول، بوبين راه ديبول. لو ديبول ريزيستيف فين حتى كيكون عندي انا ديبول ريزيستيف؟ من اول حاجه ملي كيكون عندي الديفازا صفر، و ثاني حاجه ملي كيكون عندي الرياكتيف صفر. ملي كيكون عندي الرياكتيف صفر والديفازاج صفر، يعني راه الديبول ديالي ريزيستيف. واضح؟ نشوفو دابا الديبول اندكتيف. الديبول اندكتيف ملي كتكون عندي في محصوره بين 90 و صفر، ملي كتكون عندي في محصوره بين 90 و صفر. واضح؟ ملي كتكون عندي في محصوره بين 90 و صفر راه اندكتيف. وعشنا عاود ثاني، وملي كيكون عندي كي اكبر من الصفر. لاحظتوا ان اندكتيف شكتني اندكتيف فين لقينا حنا اندكتيف؟ في لابوبين. يعني راه لابوبين راه ديبول اندكتيف. علاش؟ لانه هو اللي عنده الديفازاج ديالو بين 90 و صفر، اللي هو لقيناه 90 هنا او تساوي، و الرياكتيف ديالو لقيناه موجب، لقينا هو اف اي. بالنسبه للديبول كاباسيتيف ديبول كاباسيتيف حتى هو كيكون عنده الديفازاج ديالو فيه محصور بين صفر وناقص 90. 90 قلنا هي بي لجوج، و كي ديالو كتكون اصغر من الصفر. كي ديالو اللي هي لا بويسونس رياكتيف ديالو كتكون اصغر من الصفر. مزيان. دونك دابا سالينا هاد الكور هذا. دونك كما تبخلوش علينا في الاشتراك ديالنا وتفعلوا الجرس. اذا الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نديرو فيه لو سيستيم تريفازي.